انا اتخرجت يا دودو، مش تقولي مبروك؟ ايه رايك بروب الجميل دوت؟ حاجتك منين يا ماما؟ ده محمد هو اللي متخرج مش انت اصلا. وبعدين انا هقول له على فكره. محمد مين يا انا؟ مش انا اللي صرف وانا اللي دفعت وانا اللي كبرت وانا اللي كنت معاه وبيذاكر؟ يبقى ديت بتاعتي انا، انا اللي اتخرجت مش هو. لا صح، اقنعتيني يا ماما، انت عندك حق، بس انا هقول له برضه ان انت واخده حقك. ما تقول وانا بخاف.